السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلنت وزارة الزراعة الجمعة عن احتواء بؤرة الإصابة بمرض إنفلونزا الطيور في قضاء سامراء بمحافظة صلاح الدين والسيطرة عليها. وقال المتحدث باسم الوزارة حميد النايف في بيان تلقت السومرية نيوز نسخة منه أنه تم إعلام الوزارة من قبل دائرة البيطرة مساء أمس بظهور بؤرة إصابة في حقلين من الدواجن في قضاء سامراء بمحافظة صلاح الدين، وعلى الفور اجتمعت هذا اليوم لجنة إنفلونزا الطيور التابعة إلى دائرة البيطرة إحدى تشكيلات وزارة الزراعة وبحضور مستشار الوزارة لنشاط الثروة الحيوانية. أنه تم إرسال عدة للفحص السريع لغرض التحري والكشف عن المرض، إضافة إلى إرسال فرق بيطرية ساندة من دائرة البيطرة إلى المستشفى البيطري في صلاح الدين، مع استنفار ودوام المختبرات 100%، واستمرار حملات التحري والرصد في كل المحافظات، وتوفير عدة التشخيص الحقلي والمختبري. وأكد النايف أن هذا المرض وحسب منظمة الصحة الحيوانية انتشر في أغلب الدول ومنها دول الجوار الإقليمي، حاثا كافة أصحاب حقول الدواجن على أخذ إجراءات الأمن الحيوي لدرء الإصابة بهذا الوباء. ودعا الأجهزة الأمنية وهيئة المنافذ الحدودية والجمارك وقيادة العمليات إلى الاستنفار التام ومنع دخول الدجاج الحي والمجمد والذي يدخل تهريبا، وخاصة وأن المرض منتشر في دول الجوار الإقليمي. ولفت النايف إلى أن الأعداد التي تم إتلافها في الحقلين بلغت قرابة 60,000 طير، مشيرا إلى أن الدوائر البيطرية مستنفرة لأجل السيطرة والحد من انتشار هذا المرض واحتواء تداعياته، علما أن المرض ينتقل بواسطة الطيور المهاجرة الحاملة للإصابة، وكذلك الدجاج المهرب المصاب من الدول المجاورة.